انا ادم، وهاد القصة ماشي باش تشفق عليا ولا باش تقول مسكين راه عاش بزاف ديال الحوايج خايبين في حياته. انا كنحكي باش نفهم راسي، وباش يمكن شي حد في هاد الدنيا يسمعني ويقول حتى انا كنحس بحال هكا. من صغري كنت كنحس براسي غريب وسط الناس، كنضحك ولكن ما كنفرحش، كنهضر ولكن ما كنقولش الحقيقة، كنعيش ولكن ما كنحسش بالحياة. كل صباح كنفيق قبل المنبه، كنبقى كنشوف في السقف، كنسول راسي واش اليوم غادي نكون ولا غادي نلبس القناع ونمشي نعيش نهار ماشي ديالي. الناس كيشوفوني وكيقولوا ادم ولد الناس، مؤدب، خدام، ديما ضاحك، ولكن ما كيعرفوش ان الضحك ديالي فيه دموع، ان الخدمة ديالي هي هروب، ان الادب ديالي هو خوف من المواجهة. اليوم حسيت براسي كنمشي بلا ما نحس برجليا، بحال الا عقلي سايق وقلبي ناعس. كنهضر ولكن الصوت ديالي ما كيسمعوش، حتى انا ما كنسمعوش. واحد النهار وقفت قدام المراية وشفت شي حاجة ما عمري شفتها، ماشي وجهي ولكن نظره خاوية، بحال الا اللي كيشوفني ماشي انا. من داك النهار بدا الشك، بديت كنكتب في دفتر صغير، ماشي خواطر ماشي شعر، ولكن اسئلة. انا شكون؟ علاش كنحس براسي ما كاينش؟ واش كاين شي حد اخر ساكن في الداخل ديالي؟ وها انا اليوم كنحكي ليك باش نبدا رحله ماشي ديال العلاج ولكن ديال المواجهة. انا ادم، انا اللي ما كاينش ولكن باغي نكون.